والنجم إذا هوي ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبدي ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يري ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر وما طغى لقد رئي من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله أنزل الله